6 نصر 8 6. واضح واضح يا عمك مرر. صوتك واضح يا سيدي. ارسل في عندك ملاحظات. وجه 1-0 نفس المكان المذكور خلف مركز الحراسات. اعتمد ان شاء الله. عمر 1-0. سلمت يا محمد باتجاه نفسه لمكانه. يعطيك العافيه. عمر 5-6 وعمر 5 عند وصولكم نفس المكان لطفا وافونا باللي حاصل. سلمنا قريبين من المكان. بارك الله فيكم. ياخذ الشخص هذا وكل ما يملك اذا كان عنده سلاح ابيض وما شابه. سلمت يا عمر 5-6. يا سيدي سلمنا. الزمن الان فرقه طالعه الان من اتجاهك الان. يا سائر واحد الان. امرك يا مان امرك. لا طال عمرك اطلع الكلام. خلاص. هي عملية الآن يعني لك. وصف من عندك على تلفون الرقيب شعبان. اعطوا وصف خليه عوض يكلم الرقيب شعبان يعطيها الوصف او حطوا احد الاقوال الموجودين عندك ينتظرنا في الموقع. واحد برد بمفرده لا يبقى شيء من الآليات. هذا اذا كان ما تفهم الوصف الاخوان اللي مرافقين معي. اذا ما تفهموا الوصف حطوا واحد. اذا فهموا الوصف فتحركوا على بركة الله واحنا قريب منكم وراكم واصلين. نون 88 نون. واضح يا خالد تفضل. صحيح وين صحيح يا خالد صحيح من الكاميرا لماذا تكلاش انه مفرد هيك مش معروف هيك مسدس ولا مسدس هيك. سلامت يا غالي سلام. ماشي يقول له بالنسبه 52 نقمتها بالنسبه للدوريه هذه الامنيه نقمتها العد الاولي. ماشي موافق ولا 52 موافق بالكامل. معك يا عملية حازم 6000. امرك يا امانه. قول من انت عملية حازم 6000؟ اي نعم لا استطيع عملية سيارات عبيدة.